منكر الله سبحانه وتعالى حرمه، من حرمه الناس تركته. ابني فخري يسألك سؤال. قول يابا. لو جبنا كاسين، كاس نخلي بيه مي والكاس الاخر منكر، يعني عرق؟ ايه عرق. اعوذ بالله من غضب الله. نجيب نملة ونحطها بالكاس اللي بيه مي، ايش راح يصير بالنملة؟ والله يابا النملة بهاي الحالة يعني راح تسبح وتطوف، يعني ما تموت. لا لا يابا ما تموت، بالعكس راح تتونس. زين، نجيب نملة أخرى ونخليها بالكاس اللي بيه منكر، يعني عرق. ايه، ايش راح يصير بالنملة؟ يابا النملة راح تموت. تموت؟ ايه يابا. هذا عليه يدل؟ يعني هذا يدل يابا على انه كل من يشرب عرق ما يبقى ببطنه نمل.